ولا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ ما شاء الله، يا رب تكونوا بخير. قلت لكم سمحوا لي على الكاليتي نتاع التصوير، ما بغيتش يدير لي الفلاش، ما عرفتش علاش التليفون. المهم هذه دابا 7:10 وانا حدا لابوغاتوار داناليز ميديكال. نيتها ما جاتش، جيت درت لي زاناليز وطلع كو فريمون بوزيتيف. آه، ما عرفت، المهم راني مصدومه. دابا جيت باش نعاود باش نشوف نتاكد واش سي فري ولا لا، حيت صونيت للجينيكولوج ديالي اللي متبع معايا. ايوا وقالت لي عاودي ديري التيست باش نشوفو. ودابا جيت نعاود اليوم الاربعاء ولا المهم ما دوش عليا، حيت ديجا عييت، راسي راه كيدور في الدوخه. اي فوالا، غنشوفو هاد النهار شنو غادي يوقع. المهم بغيت نصور لكم هاد اللقطه هنايا، شوفوا الليل هذا السبع. المهم خرجنا مع الدار مع 6:15 فيه الجوع، كلشي بدات كترعد. المهم فؤاد خرج يشد لي التور حيت جينا بكري، وديجا واحد المرة اخرى وحده جات، وخاصني نفوت انا الاولى باش فؤاد يرجع لخدمته، حيت فؤاد يدخل 8 وديجا راه 7 ويحلو حتى 7:30. يعني ديجا خاصني ندخل مع 7:30 نيشان باش نسالي في ديك 10 دقائق ويرجعني فؤاد حتى للدار، ومسكين يرجع لخدمته. ميو ان شاء الله بون نوفيل كتسنانا، والله يكمل علينا بالخير ان شاء الله يا ربي. بغيت نبارطاجي معكم باش ما تقولوش راه ديك الخطره راه كنت حامله، من قلت لكم راني ما حاملاش. هذا الفيديو الا بارطاجيتو دابا ما غاديش، واخا صورتو دابا ما غاديش نبارطاجيه دابا حتى لواحد 5 شهور ولا 6 شهور، ولا حتى فريمون نحس بلي كلشي غادي مزيان عاد نقدر ننزل هذا الفيديو. حيت ماشي كاع الناس ملي كتشوف فيك بواحد العين اللي هي زوينه، واللي الله يكمل بالخير وداكشي، يعني كاين وكاين هذاكشي. اللهم نخليو بلادي يثبت الحمل ان شاء الله مزيان، ومن بعد نفرحكم كما فرحت حتى انايا. صراحه المعده، انايا العلامات اللي جاوني انا المعده فريمون كتعصر. دابا يمكن غادي نمشي ننزل عند فؤاد ونشد معاه الدور، وكخا عييت صراحه. يا الناس يا الناس يا الناس، جاني هادشي غير بالناس، نبغي الناس بزاف. لي حشمانه جاني في شكل هادشي، جاني بيزار مولفاش. مي بون الحمد لله يا ربي، الله الله يكمل علينا بالخير ان شاء الله يا ربي، والله يفرحكم كاملين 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 كاملين. المهم يعني ان شاء الله ندير لكم الرياكسيون تاع ماما، الرياكسيون تاع حماتي، باش كتشوفوا وانت خواتاتي كذلك، باش هكا كيكون واحد التشويق، كيكون زوين ملي كتشوفوا الرياكسيون تاع بنادم. نخليكم انا حتى نخرج من لي زاناليز، بقات واحد 4 ساعة عادي يحلو، ولا يدير فيها تاويل الخير، ولا يسهل علينا كاملين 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 اللي كيتمنى شي حاجه الله يفرحهم ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم. السلام. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. المهم جيناكم داكشي مسكسفين وقادين، علاش؟ باش نقول لهم شكرا بزاف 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 للتبريكات ديالكم، للتهاني ديالكم، لا يحرم شي واحد ان شاء الله يا ربي من هذه الفرحه. كنقول لكم شكرا بزاف والله من اعماق قلبي على لي كومونتير زوينين ديالكم، على الكلام الزوين. الله لا يخطيكم خلاص والله العظيم. بون كنت قلت لكم في الفيديو اللي صورت لكم انايا، يعني هذه شحال نتاع باش عرفت بلاني حامله، قلت لكم غادي نمشي ندير التحليل تاع الدم باش نتاكد واش حامله ولا ماشي حامله. وفي السيفوال باش يتاكد حتى هو، حيت كان ما متاكدش واخا كان فرحان وهكا، ولكن كان يشك، كان يقول نو ما تحسيش، ما بغاش يتيق. كنقول له لا راه هذا راه هكا وهكا، قال لك لا حتى ديري التحليل تاع الدم. المهم انا غنخليكم مع واحد اللقطه فقد في عصر الصباح، حيت كان الظلام، حيت كان ديك البيريود كان الليل، عقلت مشينا نديرو التحليله. دابا هادشي راني كنقول لكم درك راه زعما
راني قريب رانا زعما في الحمل، زعما في الوسط نتاع الحمل ولا في التالي نتاع الحمل. مي كنعاود لكم زعما ليستوار كيفاش حتى زعما تاكدنا باللي حامله. صراحه واحد الاحساس زوين بزاف. سيتي انكرويابل، يا با دو مو. حتى دروك سي انكرويابل، مي في الاول سيتي انكور ميو. قلت لكم داك النهار مشينا درنا التحليله، مشيت مع الصباح. ما نخليكم واحد الفيديو تشوفوه حيت ديجا كنت صورت واحد الفيديو صغير هكايا في الليل. كنت نقول لكم بلي راني غاديه في الليل، قلت لها حيت كان الظلام، كانت 7 الصباح وكان الظلام بزاف حيت كانت تنمشته. المهم مشيت درت التحليله نتاع الدم. من خرجت شنو قلت لك راه قالوا لي ما غاديش تخرج على يومين. وي قلت له راه قالوا لي ما غادي تخرج على يومين حتى نشوفها انايا، حيت انا عارفه غادي يبقى يصدعني بالتليفون، يبقى يصيفط لي ميساج الوغ واسمو واش شفتي ولا ما شفتيش ولا هكا. قلت نقول له غادي تخرج على يومين حتى نتاكد حتى نشوفها انايا ونعرفوا اسمو فيها وانا اللي غادي نقول له. المهم هي هذيك داك النهار قال لي صيفط لي ميساج، كان في الخدمه قال لي حياه تشهيت المسمن، وكان غير ناوي يدير لنا شي مسمرات. تقول لي هو اللي كان يتوحم، تقول لي هو اللي حامل. قال لي تشهيت له، قلت له اوكي سي با غاف. نط درت المسمن وانايا مخي راه مع هذيك لي زاناليز وكيخرجوا مع 3 د العشيه. المهم انا مع ديك 4 نط الكوزينه، ولكن مخي راني باغيه نشوف لي زاناليز شنو فيهم. ولكن المشكله من سجلت انا في لابوغاتوار، سجلت بالنمره ديالو تاع التليفون، يعني خاصني واحد الكود اللي غادي يوصل في التليفون ديالو. وانا قلت له التحليله ما غادي تجي على يومين باش ما نحرقش المفاجاه. فهمتوا كيفاش؟ مي لو بير سي كو راني عارف بلي واخا التحليله كيقول لك اون سيمين ولا جو سي كون بو لافوار افون في الانترنت، مي داك الوقت جي ميم با ريفليشي، جي با بونسي. قال لي اوكي سي بون. ما هو شي خطرات كيتيق في الساعه. كتوقع لي، هو كتوقع له بزاف. يقول لك اوكي سي بون يعني ما كيردش البال في الساعه تما سي بون. بقيت نستنى كنقول فوقاش يدخل باش نصيفط ميساج، باش يعني كيعطيوك واحد الكود كتدخليه في الانترنت، وداك الكود كيصيفط لك واحد الكود في التليفون باش تقدري تدخلي، والنمره باش من مسجله. داك الكود كيصيفط لك واحد الكود ملي كدير زعما داك الكود اللي كيعطيو لك، كيقول لك خصك تركب واحد الكود اللي كيوصل في التليفون. وي والتليفون قلت لكم راه نتاعو راه عنده. واخا ندير داك المسمن كنديرو كنقول ناري فوقاش وصل هاد 6 ناري شبت كنقول فوقاش وصل 6 تاع الصبت. المهم وصل دخل صافا لاباس عليك وهو فرحان والضحكات اللي هنايا زعما راك عارفين ديك اللقطه الاولى اللي كيعرفها راه زعما راكي حامله وهكا. المهم ولقاني وجدت لهم سيمنات وداكشي سخونين وهكا فرحان. وقلت له ما تدوش دخلش لروحك. ديجا هو راه فيه طبيعه كيدخل زعما الدوش داكشي. قلت له كندخلش لروحك وهكا. بقيت كنزرب عليه غير باش في ساعه داز التليفون. المهم غير شتو دخل مشيت كنجري مشيت في الساعه دخلت داك المهم داكشي اللي كيقول لك دخلي وداكشي في التليفون. وصل وقطعت الصوت للتليفون ديالو باش ما يسمعلوش باش ما يقوليش شكون صافط ميساج. وقطعت الصوت ومشيت في الساعه زيد ديك النمره ودرتها. وشنو نعاود لكم شتو قلبي كان يدير دروك صافي كنرجع كنقول ناري يا ربي انا هذا عقله. سي بيزار. و نرمي عقلك ملي شفت وشفتها لقيتها بوزيتيف. كنت باغي ندير عاود سوربريز وهكا باش نقول له فوالا، ولكن تيلمون صافي غلبوني الاحاسيس ديالي لي زيموسيون كيقول لهم دي زيموسيون فوالا غلبني القلب ديالي. والاخر بقيت كنبكي. هو جاي خارج بالدوش قلت له فؤاد سيغ سيغتان صافي زعما راه حنا متاكدين حامله. وبقينا نبكي وصافي بقينا تاع نقول نبكي. واخا هكاك بقى كيقول لا خلي سالي ما تفرحيش بزاف علاش كتنكد عليا ما تخلينيش نفرح سيدي. هو اللي موسوس راه هو اللي قال لي تعرفوا قال لي ما نقولها حتى لشي واحد. هو فريمون قال لي ما نقولها حتى لشي واحد. بوركوا باسكو ان فيت واحد النهار 2 ou 3 médecins قالوا لك وي سي با دي ميدسان. وي هذوك في الاول على انني حامله ودخلت شي حامله وصدق
ماشي حمله تعاودتها لهم في واحد الفيديو يعني بحال اللي كنا طلعنا الفوق يعني وي. بالفرحه وخطره وحده هودنا هذاك اللي كنت عاودت لكم داك النهار سو لا ميم ايرور جو فولي با كو كنت عاودتها لكم كنت قلت لكم ان خرجت في لي زاناليز بين الهرمون تاع الحمل كان طالع وهما كان صحاب لهم براني حامله وهي غير الهرمونات نتاع الحمل كانت طالعه وصافي يعني ما كانش حامله ولكن هذه راه كانت هذاك كان دار قبل ما كيكون الدوره الشهريه هذه زعما حيت راه كانوا غوطه نتاع الدوره وداكشي وقلت لكم صافي خرجت بالدوز قلت له فؤاد سي بون سي سيغ اي سيغتان داكشي اللي قلت لك البارح كو فوالا اللي خرجت في التيست راه خرجت في لي زاناليز نتاع الدم كو فوالا الحمد لله ربي يرحمنا والله يرحم اي عطشان الله يرحم اي محرومه كتمنى يا ربي يا الحبيب ربي يرزقكم يا ربي وتذوقوا هاد الفرحه ان شاء الله ولكن واحد الحاجه غادي تموتوا بالضحك تلمو ما عقلتش جيت هنايا كنت دايره علاش ما صورتش حيت ما كنتش لابسه كنت لابسه غير تيشيرت كومسا شعري مشاكك كنت في الكوزينه كندير المسمن ومن جيت هنايا تلمو بالفرحه بقيت كنسجد وانا لابسه غير كومسا يا ربي اسمح لي يا انا كاع ما نعرفش كيف راك عاقل بقيت نقول لهم اختي بقيت نضحك على راسي بقيت نقول ما حسيتش براسي حتى لقيت راسي كنقول يا ربي الحمد لله الحمد لله يا ربي وكنركع وانا لابسه هكا وعريانه في الشعر بقيت نقول استغفر الله استغفر الله استغفر الله حتى تلمو الفرحه تلمو بغيت نشكر الله على هاد النعمه اللي رزقنا ما حسيتش كاع براسي مو بغيت نفوت واحد الميساج للناس سي كو بغيت نقول لهم il faut pas perdre espoir parce que moi ما تفقدوش الامل j'ai pas perdu espoir ولكن وصلت لواحد المومون قلت سي بون يعني هذا هو لو ديستان تاعنا سي فيفر سانز انفون سي سا لو ديستان يعني قبلت داك لو ديستان تو قبلته سي ا مومون دوني جي دي سي بون واسمو غادي ندير تو Et là, من وريت لي le test avec la deuxième barre très très légère, c'est pas une barre foncée, c'est pas une barre qui te dit c'est sûr, c'est une barre très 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 légère, vraiment كتبان on a du mal à la voir. Et là j'ai ما تقتش, tu vois. Ouais. Ça m'a donné un truc mais ما تقتش parce que c'est comme si donc les enfants comme moi ça y est j'ai accepté dès que le destin, qu'on va pas avoir d'enfants. Ça y est, j'ai dit, Dakshi, c'est plus pour nous. C'est plus pour nous. Non. C'est trop loin. C'est comme, c'est comme vraiment dhab. C'est comme si c'est dhab, tu vois, c'est brid. Et là, c'est comme si quelqu'un est gay, ou il dit, tiens, dhab, il est pour toi. C'est pas croyable, tu peux pas croire ça. واحد يجيب لك بروات مثلا تاع الذهب فيه 500 كيلو تاع الذهب ما تقدريش تطيقي تقولي سي با بوسيبل ماشي انا واخا كتشوفيه داك الذهب مثلا ما تقدريش تطيقي اي با سي لا ميم سونساسيون كو جافي انا نو انا لا فيغيتي والله كان انا ما عمرو ما قلت زعما بوركوا زعما توجور كنقول راني عاد صغيره وني عاد جون عاد قايلين داك بسم الله في الحياه ما عمرو ما فكرت كو زعما جامي اون فافوار جامي جات لي في مخي جامي زعما جات لي ديري تم في الراس فوالا انا راه عاقره انا صافي ما غاديش نولاد انا ما عنديش عمرو الحمد لله يا ربي يعني ديما كنقول فوالا مازال الحياه قدامي مازالني صغيره وني جون نعيشوا حياتنا نبروفيتيو زعما ما عمرو ما جاتني في بالي والله الحمد لله فاتت علينا دي بيريود وي فاتت علينا دي بيريود اللي كتقولي سورتو من كتجيك ديك الحاله نتاع الاكتئاب ولا هكا يعني كتفكري في مواليدي كتفكري في كذا كتقولي انا وحيده انا كذا ولكن ما عمرو ما قلت نو سي بون جامي غادي نشوف ولاد ولا نو الحمد لله يا ربي وبغيتكم حتى نتوما ما تفكروش بهادشي باسكو الا دخلتوه في مخكم راه غادي تعيشوا في العذاب والله ما عمركم تفكروا في هادشي تقولوا لا انا بغيت الدري دابا وهكا حيت كيجي واحد الوقت شحال مره كنا كندابزوا على هاد المواضيع هاد لي سوجي بحال هكا فوالا كيوقع بيناتنا نزاعات نقاشات ناني المهم بداكشي بين الازواج وهكا مي ابخي صافي كنبردو كنساو كنقولوا الحياه حلوه الحياه غادي تكمل وعادي زعما ما مي ميساج للناس اللي كيتفرجوا هاد الفيديو perdez pas espoir يعني ما تفقدوش الامل البنات ربي كبير وان شاء الله يا ربي كما دابا راني راه رحمني وعطاني هذا الرزق
بغيت ربي يا ربي يسهل عليكم وحده ويرزقكم وحده اي وحده كتبع فيا، بغيت ربي يفرحها شي فرحه اللي ما عمرها تنساها ان شاء الله في حياتها، سواء بغات الولاد، سواء بغات تتزوج، بغات شي راجل صالح، سواء خدمه، سواء في اي حاجه. ربي يسهل عليكم، ربي يفرحكم يا ربي في هاد العواشر، ورحنا في شعبان ربي يفرجها علينا كاملين ان شاء الله يا ربي. ودعيوا لي حتى انا نسلك على خير ان شاء الله ونتفك على خير ان شاء الله يا ربي. محتاجه بزاف الدعوات ديالكم، وهذه اول ولاده، ما عارفاش كيفاش غادي تفوت الولاده، خايفه شويه، ولكن الحمد لله يقيني في الله كبير، واللي بغاها سيدي ربي هي اللي غادي تكون ان شاء الله كما عطاني، راه غيفكني ان شاء الله يا ربي على خير. غير هي الواحد ما ينساش الله ويدعي الله ان شاء الله ربي يكون معاه. فوالا هذه هي كانت زعما كيفاش حتى تاكدنا بلي فوالا راه. ولو كان درنا على رايي، لو كان حتى واحد ما يعرف هذا الشيء، ها شوفوا ما تلومونيش انايا، ما تلومونيش تقولوا لي ما قلتلناش ولا سي موا، باش ها هو هذا قدامكم. انا والله فرحت بزاف وكنت باغيه انني نشارك معاكم فيديوهات وهكا وكذا، ولكن من قنعني وقال لي حياه هادشي عطانا الله، خلي بعدا نفوتوا لهذا الشهور اللي يكونوا دونجي. سي حتى يوتيوب كيعصبني شويه، ما خصنيش نستريسا، ما خصنيش نكون معصبيه، ما خصنيش يطلع لي الدم زعما هكا. سي لا بروميير فوا كون فا فوار فوالا. اي بور موا كيما قلت نعاود نقولها سي بحال الذهب. دونك من واحد يعطيك الذهب tu fais un maximum pour le protéger. ما غاديش تمشي ما تخليه هكا في اللوطو فوق السقف تاع اللوطو تمشي لدارك، سي با بوسيبل. ما تخليش برا ولا سي protéger. Tu sais de le mettre dans un endroit sûr et personne sait que tu l'as. Et ben c'était ça mon truc. C'est je voulais pas que الناس يعرفوا parce que بغيت ندس. سي فري. وكان لو كنت تاع دوزيام فوا تروزيام فوا سي با غراف. وفي خباركم في الاول بقى يقول لي التيست، لا هذاك التيست ما تيقش فيه، مازال خاصني نشوف التحليله نتاع الدم. مني شفت التحليله تاع الدم بقى يقول لي لا مازال ما قلت لكم ملي شفت التحليله نتاع الدم بقى يقول لي، قال لي ما متاكدش تمشي نسمع الدقات نتاع القلب. والسيد صافي المهم، ولكن تعرفوا غلطوا لي في الحساب وعطاوني واحد لاطات اللي ما كانوش حاسبين لي مزيان. لي سيمان ديالي زادوا لي 2 سيمان، نورمالمون كان خاصني 2 سيمان زعما على داك لاطات. عطاوني شهر وسيمانه وانا جالسه كنستنى باش نقد نسمع الدقات نتاع القلب. شهر وسيمانه، تخيلوا ديجا استنيت 2 سيمان زيدوا لها ويمشي شهرين وشي حاجه عاد سمعت الدقات نتاع القلب. حيت قلت لكم غلطوا لي في الحساب وعطوني رونديفو بعيد بزاف، حيت كان رونديفو مع لوبيطال. وباش يوصل هذاك الوقت عقلت ناري باش يوصل. انا كنقول راني حامله، مي ما كنحس بوالو، ما عارفاش واش داكشي كاين، واش مراش حمل خارج الرحم، واش كلشي مزيان، واش القلب مزيان، واش مهم بدا كيتوسوس في الاول حتى كتسمعي القلب وهكا عاد الواحد كيرتاح. والحمد لله يا ربي كما رزقنا وكما عطانا، بغيت ربي يعطيكم ان شاء الله يا ربي. المهم بغيت نشارك معكم هاد اللحظات وهاد اللقطات وصافي. ومن بعد راهم جايين لي فيديو، راهم جايين لي كيسيون ديالكم سولوني، وغادي ضروري غادي نبقى نشارك معكم اي حاجه عرفتها، ونشارك معكم كلشي. غادي نشارك معكم الحلقه الجايه غادي تكون رده الفعل نتاع حماتي ونتاع ماما مختلفين تماما. واحد ردة الفعل هكا، واحد ردة الفعل هكا، نموت نتاع الضحك، ولكن كان مؤثر جدا. انتظروا الفيديو، انتظروا الفيديو، كثروا بلي لايك في هذا الفيديو باش ان شاء الله نحط لكم الفيديو نتاع لا رياكسيون. لا رياكسيون غادي تبكيو والله لا رياكسيون غادي تبكيو، حيت فريمون كانت عامره بالاحاسيس. صافي 6 سنين 5 سنين نقولوا اللي كنا باغيين لي زونفون. واحد العام اللي ما كناش باغيين زعما، كنا عاد جون، كنا عاد صغار وهكا، نقولوا 5 سنين كنا باغيين، كنا زعما كندوروا ان يكون عندنا وليدات، وما كتبش الله والحمد لله. ها هو هذا زعما الصبر مفتاح الفرج البنات. والله بنادم يصبر وربي عمره ما يخيب ان شاء الله يا ربي. ودعيوا معايا ربي يفكني على خير ان شاء الله يا ربي يا الحبيب. المهم قلت لكم
طرحوا اي حاجه عندكم، حطوا لي اي حاجه بغيتوا تعرفوها. ان شاء الله غادي نبقى نشارك معكم فيديوهات يوميه، نبقى نعاود لكم ان شاء الله كاع داكشي اللي فت منه، باش هكا نغطخابي داكشي اللي ما وريت اللي ما كنتش نقول لكم في الاول. نهضر لكم على اللوحم كيفاش فاتني، مهم ولا رياكسيون تاع فوزيه هذيك لا رياكسيون ديالها مسكينه تاع لوستي. المهم راه غادي تشوفوا. المهم سيتي عامر احاسيس، عامر بغيت واحد الفيديوهات اللي عامرين احاسيس. ودرت لكم هذا جنس الجنين. المهم صورت لكم كل شيء ان شاء الله، غير شويه بشويه ان شاء الله غادي نبقى نحط لكم فيديوهات. وما تنسونيش بالبارطاج، ما تنسونيش باللايك، ولكن اكثر حاجه ما تنسونيش بالدعوات ديالكم ان شاء الله يا ربي نتفك على خير. المهم ما نزيدش نطولوا عليكم، نقول لكم نبغيكم، خير ربي نتلاقاو فين وفوقاش فيديو جايه. تهلاو في راسكم.